بسم الله الرحمن الرحيم. حزب النجاة لسيدنا بالحسن الشاذلي. اللهم فك أقفال قلوبنا بمشيتك، وأحسن توفيقنا بدوام الصدق في إرادتك، وانشر علينا في هذه الساعة رأية هدايتك، وقلدنا بسيوف ولايتك، وتوجنا بتيجان معرفتك، وأمطر علينا من سحاب رحمتك، واسقنا من شراب محبتك، وأثبتنا في ديوان خاصتك، وأوقفنا في ديوان ملاحظتك، وصف سرائرنا ونور أبصائرنا، واجمع شملنا في حظائر قدسك، وآنسنا بلطائف أنسك، ولا تقطعنا بغيرك عن نفسك. اللهم ما كان منا من إقبال إلى غيرك أو إعراضه عنك تعمدا أو خطأ أو نسيانا فأذله عنا بشهود إحاطتك، إنك على كل شيء قدير. وصل وسلم على سيدنا محمد عبد ذاتك ومشهد صفاتك، وعلى آله وأصحابه وكل منسوب إلى هذا الجناب، واجمعنا بك عليك يا من إليه المرجع والمآب.